السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن هناك تساؤل مهم يطرح: هل يحق للفائزين بالقرعة الذين تحصلوا على فيزا قرعة أمريكية ودخلوا بها إلى أمريكا أن يقوموا بتقديم معاملات لم الشمل لعائلاتهم؟ هنا نجيب بالواضح: نعم ممكن، ولكن لازم أن ننتبه إلى الأفراد الذين هم من العائلة المعنيين بلم شملهم إلى الولايات المتحدة. نؤكد بأنه الحاصلون على فيزا دخول عن طريق القرعة هم محسوبون على المهاجرين القانونيين الذين تمنح لهم الإقامة الدائمة، والتي تعنى بجرين كارد، بطاقة خضراء. وأكيد بعد الجرين كارد كإقامة بالولايات المتحدة ممكن للمعني بفيزا دخول عن طريق القرعة أن يقوم بطلب الحصول على الجنسية الأمريكية، هذا ما بعد 5 سنوات كإقامة دائمة بالولايات المتحدة. وهذه الإجراءات التي تتعلق بالإقامة ل5 سنوات ثم الحصول على الجنسية الأمريكية بالطبع تتبع ما بعد الدخول إلى أمريكا. ولازم على الذي تحصل على الجرين كارد أن يظل محترما لقانون الهجرة إذا أراد الحصول على الجنسية الأمريكية مستقبلا. وهنا نؤكد: في حالة أردتم أن تعرفوا ما هي الشروط المطلوبة للتقديم على الحصول على الجنسية الأمريكية، ممكن أن تقوموا بالعودة إلى برامج عبر القناة. وضحت هذه النقاط التي ممكن أن تطرحوا فيها التساؤل من طرفكم. أؤكد كذلك: كل من دخل عن طريق القرعة الأمريكية يحسب كمهاجر قانوني أو مهاجر شرعي، وبالطبع جرين كارد تحسب على الإقامة الدائمة، ثم تليها كما ذكرنا ب5 سنوات الحصول على الجنسية الأمريكية. هذا أكيد لكل المهاجرين، أي كل من هو مهاجر عن طريق القرعة إن شاء الله خير ممكن أنه يستفيد من الحصول على الجنسية الأمريكية مستقبلا. وكذلك هناك نقاط مهمة بعدما وضحنا لكم وضع المهاجر الذي دخل عن طريق القرعة الأمريكية، ننتقل بكم إلى التساؤل المهم عن الأفراد الذين ممكن أن يقوم المهاجر بلم شملهم عن طريق القرعة الأمريكية. بالطبع لم شمل عائلي. أولا نبدأ حالة أن الفائز له زوجة، ممكن أن يصحبها معه لأنها ستتحصل على فيزا القرعة الأمريكية معه. وفي حالة لديه أبناء أقل من 21 سنة غير متزوجين كذلك يحق لهم الحصول على الفيزا مع الأب الفائز الرئيسي. أما في حالة أن الفائز تزوج ما بعد دخوله إلى أمريكا بالطبع خارج الولايات المتحدة، فممكن له أن يقوم بالتقديم للم شمل الزوجة. وكذلك في حالة لديه أطفال أو أبناء أقل من 21 سنة ممكن له أن يقوم بلم شملهم. للتأكيد الشرط الأساسي والمهم هو يجب أن نجد الأبناء غير متزوجين إذا أردنا لم شملهم عن طريق القرعة الأمريكية. ونؤكد: الفئات التي ذكرنا للم الشمل للزوجة والأبناء أقل من 21 سنة غير متزوجين، هذه الفئة نؤكد لم شملها عن طريق الجرين كارد فقط بالنسبة للمهاجر الذي دخل عن طريق القرعة. ولا يمكن للذين لديهم الجرين كارد أن يتجاوزوا هذه المعاملات للم الشمل المحددة لدى قانون الهجرة الأمريكي. وللتأكيد فقط لم شمل الزوجة والأبناء الذين أعمارهم تقل عن 21 سنة بالطبع غير متزوجين. إذن أكدنا الحالة الأولى أو الفئة الأولى من العائلة التي ممكن للمهاجر عن طريق القرعة
أن يقوم بلم شملها لا أكثر ولا أقل. أما عندما يقيم المهاجر عن طريق القرى الأمريكية بالولايات المتحدة 5 سنوات فيحق له آنذاك طلب الحصول على الجنسية الأمريكية. وهنا سوف نوضح لكم الفئات التي ممكن للمهاجر عن طريق القرعة ما بعد الإقامة ب5 سنوات والحصول على الجنسية الأمريكية. الفئات المحددة التي ممكن لم شملها بالجنسية الأمريكية: أولا نبدأ بالوالدين، ممكن أن تقوموا بلم شمل الآباء بعد حصولكم على الجنسية الأمريكية، ولا يمكنكم أن تقوموا بلم شملهم عن طريق الجرين كارد فقط عندما تقيموا 5 سنوات. يحق لكم عند الحصول على الجنسية الأمريكية أن تقوموا بتقديم معاملة للم شمل الآباء، لأنه قد تحصلتم على الجنسية الأمريكية، وقانون الهجرة الأمريكي يخول لكم هذا. ويحق لكم كذلك أن تقوموا بلم شمل الإخوة، وهذا مخول لكم ليس بالمشكل، لأنه الشرط المهم للم شمل الفئات المذكورة سواء الوالدين والإخوة هي وجود الجنسية الأمريكية لدى المهاجر عن طريق القرعة. وكذلك نزيد الأبناء الذين أعمارهم تفوق 21 سنة أو تحت من 21 سنة، ممكن للمهاجر عن طريق الجنسية الأمريكية أن يقوم بلم شملهم. إذن أصحاب الجنسية الأمريكية ممكن أن يقوموا بالتقديم للأبناء الذين هم متزوجين سواء فوق من 21 سنة أو أقل من 21 سنة، وليس هناك من مشكل. إذن ذكرنا لكم وأكدنا بأنه الذين لديهم الجرين كارد والذين لديهم الجنسية الأمريكية، ونؤكد على المهاجرين عن طريق القرعة الأمريكية، كل فئة من العائلة والتي تحسب كدرجة أولى ودرجة ثانية فئة تقدم لها أو تقدم لها عن طريق الجرين كارد فقط. وهناك فئة أخرى من العائلة ممكن التقديم لها عن طريق الجنسية الأمريكية فقط. إذن الفارق هو موجود في كلتا الحالتان لدى المهاجر عن طريق القرعة الأمريكية إذا أراد التقديم على لم شمل عائلته، سواء لديه الجرين كارد أو مثلا لديه الجنسية الأمريكية بالطبع مع الجرين كارد. وهذا كما ذكرنا الجرين كارد تسبق الجنسية الأمريكية، والجنسية الأمريكية تأتي ما بعد الجرين كارد ب5 سنوات. وبالطبع أكدنا بأن لم الشمل العائلي فقط هناك دائرة أولى ودائرة ثانية: أزواج، أبناء، إخوة، والدين. وممكن لكم ومخول لكم أنتم كمهاجرين عن طريق القرعة الأمريكية أن تقوموا بالتقديم لعائلاتكم، ليس هناك من مشكل. وأكدنا الفئة المذكورة كدرجة أولى ودرجة ثانية، وهنا بالنسبة للفئة التي هي مقربة. إذن إذا أردتم لم شمل الأزواج والأبناء ذكرنا لكم عن طريق الجرين كارد فقط، وذكرنا لكم بالنسبة للوالدين والإخوة والأبناء المتزوجين عن طريق الجنسية الأمريكية. هذا لكي تكونوا على بينة من أمركم، ولكي تعرفوا ما لكم وما عليكم وما هو المطلوب منكم إذا أردتم التقديم لعائلتكم على لم الشمل بالولايات المتحدة، وهذا عند دخولكم. وكذلك هنا نؤكد لكل من يهمهم الأمر، نريد أن نصحح لكم بعض المفاهيم: لا يمكنكم أن تقوموا بلم شمل فئة أخرى من العائلة خارج الفئات التي ذكرناها لكم في البرنامج. وأكيد الفئات المحسوبة كدرجة أولى وثانية هي المعنية فقط بلم شملها إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ولا يمكنكم مثلا أن تقدموا لم شمل للأخوال أو الأعمام إلى غير ذلك. واللائحة طويلة والتي تعنى بالعائلة التي هي بعيدة عن الدرجة الأولى والثانية. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وبالنسبة للتقديم يتم بالولايات المتحدة الأمريكية، ويجب أن تستوفوا الشروط، أي لازم أن نجدكم متوفرة فيكم جميع الشروط المطلوبة، والتي هي موضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي على لم شمل العائلي. نبدأ أولا، لازم أن نجد لديكم دخل سنوي، أداء ضرائب إلى الحكومة الأمريكية
حساب بنكي، مسكن، متوفرون على عمل كذلك إلى غير ذلك من الشروط الأخرى المهمة. ذكرنا لكم الشروط المهمة ونزيد عليها جرين كارد كبطاقة خضراء، والتي تعنى بالإقامة الدائمة للمهاجر عن طريق القرعة الأمريكية، وكذلك هناك الجنسية الأمريكية التي تأتي في القائمة الأولى للشروط الموضوعة في قانون الهجرة عن طريق لم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ونؤكد بالنسبة للتقديم يتم لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة أي داخل الأراضي الأمريكية. ممكن أن تقدموا طلبكم عن طريق محامي هجرة، هذا ليس بالمشكل، هذا بالطبع في حالة أنكم لا تعرفوا كيفية تقديم طلبكم لدى دوائر الهجرة. وممكن في حالة أنكم لديكم دراية عن كيفية تقديم طلبكم لدى دوائر الهجرة للم شمل العائلة، فهذا مخول لكم ليس بالمشكل، وهذا أكيد. وإن شاء الله سوف أوضح هذه النقاط لكم في حلقات مقبلة عبر القناة لكي يتبين لكم كل ما هو مستور عن لم الشمل العائلي كدرجة أولى ودرجة ثانية عن طريق المهاجر الذي دخل إلى الولايات المتحدة بالطبع عن طريق القرعة الأمريكية. وأتمنى أن تكونوا في الموعد. إذن وضحنا جميع النقاط التي لديكم فيها تساؤل، وفي حالة أنه لديكم أسئلة ممكن وضعها كتعليق عبر القناة، وسوف تجد الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.